مرحبا بكم الناس الكل. اليوم البلان متاعنا تشيكن كباب ولا كباب دجاج. اذا كان مازلتوا ما شاركتوش في القناه شاركوا باش توصلكم لي فيديو اللي باش نعملهم الكل. So please subscribe to my channel. I thank you very much for your support. فرجة ممتعة للجميع. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نعملوا تشيكن كباب ولا كباب نتاع دجاج. نستحقوا 3 صدورات نتاع دجاج. كل صدر نقسموه على 2 بالطول، وكل نصف صدر نقسموه على 2 بالطول. نتحصلوا على الكمية هذه نتاع الدجاج مقصوصين بالطريقة هذه. نحاولوا ما نقصوهمش جويدين برشا، نخلوا ليبيسور باهية معناها. هذا الدجاج نستحقوا دونك اون بيزوان دي زيبيس. هذم لي زيبيس اون كويير سوب دو بابريكا، مغرفه كبيره فلفل احمر، نصف مغرفه صغيره ثوم مرحي شايح، نصف مغرفه صغيره بصل مرحي شايح، نستحقوا ليكيفالون نتاع مغرفه كبيره ولا اون كويير سوب دو جو دو سيترون، مغرفة كبيرة عصير قارص، شوية سيلانترو ولا شوية معدنوس، وكات ياغورت 4 كعبات ياغورت. دونك اون فا ميلونجي لو تو في دون ان سالادي كيف ما هكا. نخلطوا لي زيبيس والياغورت في لو سالادي ونزيدوهم الدجاج. وبي لي كوفرير افيك ان فيلم بلاستيك او فريغو بور 40 مينوت، في الفريزر 40 مينوت. هنا كيف ما تشوفوا خلطت المارينات بالدجاج، خلطوهم بالقدا كيف ما هكا. عملت كان 3 كعبات ياغورت، الكعبه الرابعه ما استحقوهاش. بالنسبه للملح حسب الذوق، كل واحد يزيد الملح حسب الذوق اللي يحبه. انا نستعمل البينك ملح البينك سولت لمنافعه الصحيه. نجمو زاده نزيدو شويه زعتر، ليكيفالون تاع شطر مغرفه صغيره زعتر ولا كليل شايح. اذا كان تزيدوه شايح حاولوا ترحوه بالقدا باش الدجاج يمتص المطعم نتاعو والمنافع نتاعو. هذه زاد ابل سيدر فينيغر اورجانيك، فينيغر نتاع تفاح. تنجموا تزيدوا نصف مغرفه صغيره، راهي عندها برشا منافع، والمطعم نتاعها ما يظهرش في الدجاج. الدجاج يلابسورب المنافع نتاع الفينيغر، والبدن زاد كيف كيف يمتص المنافع نتاع الفينيغر. والفينيغر راهي عندها برشا منافع صحيه، عندها منافع صحيه لا تحصى الفينيغر. دونك هذو ثلاثه اختياري حسب الذوق، واختياري الملح حسب الذوق، والزعتر ولا الكليل حسب الذوق تزيدوا شويه. كيف كيف بالنسبه للفينيغر شطر مغرفه صغيره. خلطوهم الكل نزيدوهم للدجاج للماريناد نتاع الدجاج، ونغطوهم بفيلم بلاستيك او فريغو بور 40 مينوت. هذا الدجاج نتاعنا في الماريناد جبته من الفريزر، خليته في الفريغو تقريبا اكثر من 40 دقيقه، تقريبا ساعه كامله. توا نحضروا ان بلاتو، نحطوا فيه بابي اليمونتير، ونجيبوا نصف بصله ونقصوها كيف ما هكا، وان بيكا بروشيت نغرسوه في البصله حتى الاخر. المرحله هذه سي بور كريي اون باز بور لي كباب. فوالا يعني البيكا بروشيت نغرسوه في البصله حتى الاخر. نحطوا الدجاج كيف ما هكا، يعني نحاولوا ما نحطوش طروف الدجاج على بعضها، نحاولوا نغطوا الشطر الكعبه نتاع البصل نغطوها بالدجاج، يعني نعملوا سيني بلوس بالدجاج، ما نحطوهمش على بعضهم. نحاولوا كل مره طرف ندخلوه في البيكا بروشيت، نحاولوا نغطوا كل مره ببقعه من البصل، ونواصلوا حتى نكملوا طروف الدجاج الكل ندخلوها. الدجاج متاعنا الكل دخلناهم في البيكا بروشيت بالطريقه هذه، يعني نحاولوا ان نغطوا نصف كعبه البصل اللي من اللوطه.
حطيت كعبه طماطم في الاخر. تو الجو نتاعها كي ندخلو للفور الجو نتاعها يهبط على الدجاج. دونك حطيناهم طروف الدجاج دخلناهم في البيكا بروشات بالطريقه هذه. نحاولوا نعملوا سينيك غوا بيهم، كل ندخلوا الطرف اللي نحطوه بعده نعملوا به سينيك غوا مع الطرف اللي تحته بالطريقه هذه. يكونوا غطينا هيك كعبه البصل، شطر كعبه البصل الملوطه، ويكونوا الطروف الدجاج توزعوا بطريقه انهم يعملوا ان اكيليبر باش ما باش البيكا بروشات ما يتيحش. شطر كعبة البصل اللي ملوطة حاولوا اعملوه كبير باش يشد الوزن نتاع الدجاج. والبيكا بروشات هذا حاولوا دخلوه حتى الاخر باش يتحمل الوزن نتاع الدجاج. دورت عليه باللي فريت كونجولي. هذه بطاطا جبتها من الفريكو. باش نحطو توا في الفور 220 دوغري سلسيوس، يعني درجة حرارة معتدلة، ما يقارب 350 فahrenheit، لمدة 40 دقيقة. دجاج الكباب نتاعنا تاب، خرجته من الفور، حطيته على 400 دوغري سلسيوس، 400 دوغري سلسيوس، يعني درجة حرارة عالية ريلاتيفمون. اللون هذاك المستحمر كيما تشوفوا، الماء نتاع الطماطم هبط عمل لك اللون هذاك. البطاطا اذا كان طابت قبل الدجاج تنجموا تخرجوها. حطيته تقريبا ساعة. انتم حسب ليبيسور نتاع الدجاج ابقوا معناها عسوا عليه، تعرفوه كي يطيب تعرفوه لونه يولي كيف ما هكا. لي بيكا بروشيت كيما تشوفوا زدت برشا باش نعاون نعمل اكيليبر باش ما يتيحش الدجاج، يبقى مشدود في نصف راس البصل اللي محطوط لوطه غادي. دونك تنجموا تغرسوا النومبر اللي تحبوه انتم من لي بيكا بروشيت هذا، اغرسوا النومبر اللي يخلي الدجاج يبقى اون اكيليبر ما يتيحش معناها. فوالا تحصلنا على المنظر هذا. هذه البريزونطاسيون فينال. زدت شويه سلاطه مع لي فريت، زدت شويه سلاطه خضراء، شويه طماطم وبيتا براد. نجمو نعملو بيه دي ساندويتش ولا ناكلوه كيف ما هكا. الصغار يحبوه برشا يشرو فيه من الشارع، يعني احسن نعملوه لهم في الدار انظف. هذا السات ولا السيرفيس وريتهولكم في الفيديو اللي قبل هذا في قناتي. اللي يحب يعرف كيفاش عملته يدخل للفيديو اللي قبل هذا في قناتي. عملته ب$15، يعني بمبلغ رمزي جدا. عملت سيرفيس كامل اتابل، سيرفيس اتابل. فوالا. وهذا تشيكن كباب متاعنا ولا كباب دجاج كباب. ما تنسوش باش تشاركوا في القناه باش تشجعوني نعمل اكثر دي فيديو كيف ما هكا. لي لايك نتاعكم زاده ولي كومونتير me font beaucoup de plaisir. Voilà. Thank you for watching وان شاء الله la prochaine. See you soon.